اهلا وسهلا البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ديال اليوم جيت نشارك معكم كيفاش كندوز الخدمة ديالتي ملي كنكون خدامه في شي عرس. هذا العرس البنات انا كنت مشيت ليه ليلتين غير خدامه فيه. بغيت نشارك معكم القاعه، بغيت نشارك معكم الاجواء ديال التوجد، كيفاش كنوجدوا، كيفاش كنبداو الخدمة ديالنا. هنايا البنات القاعة هي موجوده، تبارك الله ما شاء الله. القاعة ديال السهلاوي ديال ارفود غزاله ما شاء الله. هانتوما كي كتشوفوا ال design كيفاش داير والتفريشه كيفاش دايره، كلشي غزال ما شاء الله. الدراري ديالنا هما دوك تيصاوبوا المنصة ديالتنا ديال العروسة فاش غتجلس. هذه الدخلة البنات ديال القاعة، كيف كتشوفوا الاجواء كدوز زوينة في هاد العرس. هادي صراحة ما كرهتش كلشي نديه معايا باش يدوز معايا وقت زوين، كيفاش كندوزو العراس ديالنا، كيفاش كدوز الخدمة. هنايا البنات درنا التفريشه ديال الحنة حيت غنبداو بالحنه ان شاء الله. هانتوما كيف كتشوفوا الطبالي ديال الحنه، الفرشة ديال الحنة كيفاش داير، كلشي تبارك الله غزال. هنايا هبطت التصوير لتحت حيت كاينين الناس باش ما نحرج حتى شي واحد. غتبقاو معايا البنات باش تشوفوا كيفاش غادي نبداو التحضيرات مع العروسة. هنا البنات هانتوما شفتوا القاعة دابا راه خاوية، واحد شوية غيبداو يدخلوا الناس. هنا البنات بداو تيدخلوا الناس، هانتوما شفتوا الناس كتعمر ما شاء الله، داكشي غزال تيشهي عرس زوين. هنا البنات كملنا العروسة، هانتوما كتشوفوها كيفاش طلعت غزاله. كيف كتشوفوا معايا هنا الدفوع. هنا البنات كنا كوموندينا على الطاكوس، جانا الجوع وطلبوا لينا الناس الطاكوس. كناكلو في دار العرس، كناكلو الطاكوس. سمحوا لي البنات، واخا غادي يكون البنات اللي كيتوحموا سمحوا لي بزاف والله. هنا البنات ملي سالينا الطاكوس جابوا لينا واحد التوصيل ديال الطعام، واو ما نعاود لكم. شوفوا البنات بالنسبة للناس ديال تنغير، سوا لاباس عليهم سوا ما عندهمش، كلشي تيدير الطعام. احسن حاجة باش ما تيفرضوش على الناس يديروا داكشي الاخر. صراحة هادشي زوين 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 زوين. نتمنى دوزوا وقت زوين معايا. من بعد هادشي حنا راه دخلنا العروسة للقاعه، هانتوما كتشوفوا الاجواء، القاعة عامرة. هنا البنات غادي ندخلوا العروسة. جابوها في العطيرية في هدير الحناني زين وناس غير عليها العروس والشاني. وجابوها في العطيرية في هدير الحناني الخيال بنت عليها العروس والشاني. وجابوها في العطيرية في هدير الحناني زين وناس غير عليها العروس والشاني. وجابوها في العطيرية في هدير الحناني الخيال بنت عليها. وداير الحناني، داير الجوين بكراوي. وجابوها في العبارية مين هدير الحلالي، غلطية بنات عليها لنا العروسة وجاي. Vite et vite, c'est quoi la suite? Le temps il passe, tic et tic, c'est toi qui me rends sick et sick. Tous les jours, everyday, c'est qui je connais là, c'est qui c'est. Son cœur il est comme l'océan, j'ai rien lâché, même si j'ai pas pris. J'arrête de palper, bébé maintenant. هنا البنات، شكرا على المتابعة وشكرا لل groupe كامل اللي حضروا في هذا العرس، لا المصورين ديال مراكش ولا ال groupe ديال الموسيقى ولا النقاف ولا وليدة العماريه، وشكرا للناس تنغير على حسن الاستضافة وشكرا على ثقتكم فينا. ونتمنى البنات يعجبكم الفيديو، والى اللقاء الى فيديو اخر. شكرا بزاف على المتابعه.